السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديرو الدرس ديال لي نومبر راسيونيل لي برودوي اي لي كوسيون. كنا درنا قبل لا سوم ديال ديفيرونس، دابا غنديرو لي برودوي اي كوسيون، الخارج ثم الجداء. بالنسبه لي برودوي ولي كوسيون هما ساهلين، ما كيحتاجوش توحيد المقام، ويعني كتضرب البسط في البسط والمقام في المقام، سيتو ما فيهم حتى شي صعوبه بالنسبه للتوحيد ولا نقلبوا على العامل المشترك ولا. يعني عندنا بور كالكولي la multiplication de deux nombres rationnels, on multiplie les numérateurs entre eux et les dénominateurs entre eux. On كنضربوا les numérateurs بعضياتهم والدينوميناتور بعضياتهم. عندنا calculer mentalement 5 sur 3 fois 2 sur 7. يعني نديرو 5 fois 2 هي 10. 3 fois 7 هي 21. On a moins 3 fois 2 il y a moins 6. 2 fois 3 il y a 6 égale moins 1. دايما في لي نومبر راسيونيل دايما كنسامبليفيو، كنحاولوا نبسطوا ما امكن الارقام، ما يكونش عندنا الا كان الاختزال خصنا نختزلوا. 4 multiplié par 2 égale à 8. 3 fois 9 égale 27. 1 fois 2. 4 fois 4 16. هنا عندنا 1 sur 8. Simplifiez هنا par 2. 7 fois 2 14 sur 4. هنا كذلك نسامبليفيو par 2 غتعطينا 7 sur 2. Moins 2 fois 3,1. 2 fois 1 هي 2. 2 fois 3 هي 6. Moins 6 sur 2 sur 5. هذا التمرين الاول يعني بسيط ما فيش حاجه صعيبه. دوزيام اكزرسيس quels sont les nombres manquants dans chacun des égalités suivantes. عندنا هنا دي زيغاليتي وعندنا واحد النومبر ما كاينش، حنا غادي نقلبوا عليه. بون عندنا 1 sur 2 fois. عندنا هنايا هاد النومبر مونكون هنايا غنقلبوا دائما 1 fois x يعني عندنا مجهول كيعطينا 5. شنو هو الرقم اللي غنضربو في واحد يعطينا 5؟ راه يعني باين. عندنا 1 fois 5 égale à 5. 2 fois 3 égale à 6. عندنا 3 fois 7 21. عندنا 5 fois quelque chose égale à 15. إذا 5 fois 3. هنا عندنا 5 fois 9 45. 8 fois 2 égale à 16. هنا 55. الا كان عندكم مثلا ارقام ما عرفتهمش غتشدوا الخارج تقسموه باش تلقاو، يعني اما شد 55 تقسمها على 11 تعطيك 5، اولا ديرها بينها يعني 5 مضروبه في 11 كتعطينا 55. هنا ما كاين والو، يعني ما كاينش الدينوميناتور هنايا غنضربوا 6 في 1 هي 6. Exercice 3. Pour les exercices de 3 à 6, effectuez chacun des calculs proposés. On donne les résultats sous la forme d'une fraction irréductible. دائما قلنا الخارج خصو يكون غير قابل للاختزال، يعني يكون مبسط، يكون دائما كنسامبليفيو. عندنا exercice 6 fois 5 virgule 5 pardon 6,5 fois 8 sur 5. دائما قلنا كنملتيبليو les numérateurs entre 2 et les dénominateurs pardon entre eux. عندنا 6,5 fois 8 يعني 8 في 45. 8 في 6 48 و4 هي 52. إذا هنا 52 sur 5. هذه ما يمكنش تختزل. عندنا 8,2 fois 0,5 غتعطينا 15 جوج صفر 8 في 45 يعني 4,1 sur 6 هي 54.
3 sur 5 fois 0,61 sur 2,7. تحسبوا عادي الضرب، ديروا عمليه ديال الضرب تحسبوها. 1,83 sur 13,5. 1,1 fois 3 égale 3,3 sur 8. هاد الارقام كاملين ميمكنش نسامبليفيهم. اذا ندوزو للتمرين الرابع. ندوزو ليكزيرسيس 4. ليكزيرسيس 4 عندنا moins 56 sur 25 fois 35 sur 49. هاد المره ملي يكون عندكم ارقام كبار بحال هكا حاولوا تسامبليفيو قبل ما تحسبوا، سامبليفيهم قبل ما تحسبوا. ولا بغينا نسامبليفيو باش نبسطوا على راسنا الامور ونديكومبوز هاد الارقام هادو شنقولوا نفكوهم، نديكومبوزي pour simplifier avant d'effectuer les calculs. نفكوهم ونختازلو قبل ما نحسبوا باش ما كينطيحوش في الحساب الكبير. غنوريكم دابا. عندنا ناقص 56 على 25 مضروبه في 35 على 49. دائما كتلاحظوا هناك كاين ارقام عندها مشتركه بيناتهم. 56 يعني بالنسبه دائما كتشوفوا جدول الضرب هي موان 8 فوا 7. عندنا 8 فوا 7 هي 56 موان، يعني لان عندنا النمبر نيجاتيف. 25 هي 5 فوا 5 فوا 37. 35 هي 5 فوا 7. 49 هي 7 فوا 7. يعني حنايا فككنا ما درنا حتى شي حاجه، كل رقم فككناه. دابا بالنسبه للسامبليفيكاسيون دائما كنسامبليفيو رقم مقابل رقم، اما نفس النمبر راسيونيل، نفس الكسر من التحت من المقام والبسط، او لا المقام ديال الكسر الاول مقابل البسط ديال الكسر الثاني. المقام ديال الكسر الاول مقابل البسط ديال الكسر الثاني، يعني كنختزلوا رقم من هنا رقم من هنا، او لا رقم من هنا رقم من هنا، او لا بنفس الكسر كنختزلوا تحت والفوق. اذا عندنا حنايا يعني ما يمكنش نختزلوا هنايا هاد السبعه هادي مع السبعه هادي، ما يمكنش. يعني 7 مع هاد 7 وهاد 7 مع هادي 5 مع 5، يعني كنختزلوا دائما رقم من الفوق ورقم من تحت، واحد من البسط واحد من المقام. اذا شنو بقى لينا هنا؟ بقات لينا ناقص 8 على 5. بلا ما نوصلوا نضربوا ونطيحوا في رقم كبير وعاد نرجعوا كنقلبوا على القاسم المشترك اللي نختزلوا به. نحاولوا نختزلوا من الاول باش كيبقى لينا الحساب بسيط. يعني ناقص 8 على 5 هذه ما يمكنش تختزل، صافي راها صافي تختزلت. اذا ندوزو الرقم الثاني اللي هو ب. عندنا 81 على ناقص 16. 81 على ناقص 16 مضروبة في ناقص 32 على 63. ملي تبغيو تفكوا الارقام دائما حاولوا تقلبوا يكون عندكم واحد القاسم مشترك بيناتهم. هنا 16 مثلا هي 4 في 4. الا لاحظتوا غنجيو هنا 32 نديرو لها 4 في 8، غنختزلوا ب4 وغتبقى لينا 8 تبقى لينا 4. نحاولوا حنا كنقلبوا على اكبر قاسم مشترك يمكن نختزلوا به باش نبسطوا على الامور مزيان. 81 هي 9 في 9، لان 81 ما كاينش شي رقم اخر من غير 9 في 9. هنا 16 غنخليوها نفسها ما نفكوهاش، انا نقول لكم علاش. هنا 32 هي اللي غنديروا لها ناقص 16 مضروبه في 2. ناقص 16 مضروبه في 2 هي 32 على 63 هي 9 مضروبه في 7. اذا هاد ناقص 16 غنختزلوها مع ناقص 16، 9 غنختزلوها مع 9. شنو بقى لينا هنا؟ الكسر الاول بقات لينا فيه 9 مضروبه، الكسر الثاني بقات لينا فيه 2 على 7. دابا غنحسبوها 9 في 2 هي 18 على 7. اذا هذه حسبناها بقات لينا هي 18 على 7. ندوزو سي هي moins 180 sur 14 fois 42 moins 42 sur 90. نفس الشيء دائما moins
180 هي 80 10 fois 2 على 14 هي 7 fois 2 fois 42 هي 7 fois moins 6 sur 80 10 يعني 90 نختزلوها مع 90 هنا باردون هنا موان 2 باش حيت عندنا هنا موان 80 موان 180 يعني هنا موان 2 هنا 7 مع 7 يعني الكسر الاول بقات لينا فيه موان 2 الكسر الثاني بقات لينا فيه موان 6 سور باردون موان 6 هنا موان 2 سور 2 هنا اصلا خصنا نختزلو 2 مع 2 ما عليناش نعاود نكتبها لكم هنا بقات لينا موان 6 اذا هنا غتمشي لنا 2 مع 2 غتبقى لينا موان 1 فوا موان 6 ايكالا 6 اذا ندوزو لدي هي 12 sur 45 fois 18 sur 27 égal عندنا 12 غنديرولها 3 fois 4 sur 45 هي 9 fois 5 18 هي 9 fois 2 و 27 هي 9 fois 3 هنا درنا 3 في 4 ما درناش 2 في 6 لان ما غاديش نلقاو شي 6 هنا لتحت اللي غنختزلوا بها حنا كنحاولوا نقلبوا على المشترك يعني هنا عندنا 3 مع 3 9 مع 9 وغتبقى لينا هنايا 4 على 5 fois 2 sur 9 égale 8 sur 45 هنايا دابا سالينا التمرين 4 ندوزو للتمرين 5 نفس التمارين عندنا نفسهم يعني ما كاينش شي صعوبه بزاف من خصو ما يزربش ورد البال الاشارات exercice 5 عندنا moins 30 sur 21 fois 88 pardon 28 sur moins 36 égale moins 30 il y a moins 6 fois 5 sur 7 multiplié à 3 multiplié de 7 multiplié à 4 sur moins 6 fois 6 إذن moins 6 moins 6 7 et 7 إذن 5 sur 3 fois 4 sur 6 4 sur 6 ça y est ممكن نفكوها 4 هي 2 fois 2 و 6 هي 2 fois 3 يعني نختزلو 2 مع 2 وغتبقى لينا 5 sur 3 fois 2 sur 3 هنا عندنا في لي دينوميناتور 3 ما يمكنش نختزلوهم لان خص يكون عندنا واحد في البسط وواحد في المقام اما جوج بهم لتحت ما يمكنش تختزل اذا هنا غنحسبوهم 5 fois 2 égale à 10 3 fois 3 égale à 9 B هي moins 72 sur moins 15 fois moins 50 sur 27 هنا بالنسبه لهذه عندنا ناقص الفوق وناقص التحت يعني نحيدوها لان بحال غنختزلوا بها تعطينا 72 على 15 مضروبه في ناقص 50 على 27 دائما الا عندك نفس الكسر ناقص الفوق في البسط وناقص في المقام بحال كتختزل بها كيولي عدد موجب اذا 72 يعني غنديروا 8 مضروبه في 7 باردون في 9
سور 3 في 5 مضروبة في 5 مضروبة في 10. 27 هي 9 في 3. إذا غنختزلو 9 مع 9 و5 مع 5. يعني بروميير فراكسيون بقات لينا فيها 8 على 3، دوزيام فراكسيون بقات لينا فيها 10 على 3. إذا 8 في 10 هي 80 على 9. باردون، هنا واحد الخطأ، هنا عندي ناقص 50، يعني هنا غندير موان 10 موان 10. إذا موان 10 إذا موان 80. في التفكيك ديما ردوا البال الإشارات. موان 80. إذا ندوزو سي موان 26 sur moins 44 fois moins 36 sur moins 13. هادو بجوجهم دون نومبر. عندنا هنايا نيجاتيف، إذا هذا بوزيتيف. فوالا دون نومبر نيجاتيف بوزيتيف غيوليو هادوك دون نومبر نيجاتيف غيولي لنا بوزيتيف. يعني نديرو 26 sur 44 fois 36 sur 13. نفكو 26 هي 13 fois 2 sur 44 هي 4 fois 11 multiplié 36 هي 9 fois 4 وهنا غنخليو 13. إذا 13 غتمشي مع 13 و 4 غتمشي لنا مع 4. يعني بروميير فراكسيون بقات لينا فيها 2 sur 11، لا دوزيام بقات فيها 9 إيكال 18 sur 11. سي دي عندنا 54 sur 25 fois 50 sur 18. عندنا إيكال نفس الشي عندي كومبوزيو 9 في 6 على 5 في 5. 50 هي اولا هذه 5 في 5 ما غاديش ندير كومبوزيو، نخليوها 25 و50 غنديرو لها 25 في جوج. ديما كنحاولوا نقلبوا على اكبر قاسم مشترك، و18 هي 9 في جوج. اذا هنا غنختزلو 25 مع 25 و9 مع 9. هنا كيبقى لينا 6 هي جوج في 3 مضروبه باردون 6 غتبقى 6 نفسها. هنا جوج تمشي مع جوج، ما رديتلاش البال. هذه جوج غنختزلو مع جوج، هنا غتبقى لينا 6. اختزلنا 25 مع 25 9 مع 9 وجوج مع جوج، بقات لينا الخارج هو 6. اذا هذا بالنسبه للتمرين 5. باش ما نطولش عليكم بزاف يجيكم فيديو طويل، ان شاء الله غنكمل التمارين الباقيه في فيديو واحد اخر ان شاء الله. وبالنسبه للملتيبليكاسيون او البرودوي، بالنسبه للاشارات دائما الله يعطيكم السر، نفس الاشاره كيكون عندنا عدد موجب، اشارتين مختلفين كيكون عدد سالب. دائما ضربتي سواء الموجب في الموجب غيعطيك موجب، السالب في السالب غيعطيك موجب، ضربتي السالب في الموجب غيعطيك سالب. هذه قاعده بسيطه ما خصكمش تبقاو تخطئوا فيها في الاشارات. نفس الاشاره عدد موجب، اشاره مختلفه عدد سالب. وكنتمنى تكونوا كتستافدوا من هذه القناه، وكنتمنى اي واحد بغى شي حاجه يخليها لي في الكومونتير. وكنعتذر الا ما كنتش كنجاوب بزاف على لي كومونتير ولا كنحط التمارين. المهم حاولوا، كنطلب منكم السماح. واللي عجبته القناه وعجبو المحتوى يفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد، وديروا لايك واشتركوا. وكنشكركم بزاف وكنتمنى لكم النجاح.